شاركت مجموعة من الفرق المحلية داخل كل من بوابة الصحراء في الفولكلورات الخاصة بالكرنفال، فرق موسيقية وفرق في جميع مجالات. بعد ما شفنا بعض اللقطات ديال هاد التظاهرة هذه الجميلة في حبهم في الوطن، معنا احد المشاركين، مجموعة تمونت وعوضية بعمران، مجموعة تمونت، جمعية تمونت. هاد المجموعة هذه شاركت في مجموعة ديال المهرجانات، هي ايضا ضمن هذه التظاهرة وضمن هاد المسيرة هذه اللي غتكون بكلميم بوابه الصحراء، وغادي يعطينا كيفاش حتى هما وجدوا ليها. بسم الله الرحمن الرحيم. كنشكروا اولا الناس اللي واقفين ومجاهدين ومنظمين في هذه المسيرة وهذه الحفلة بهذه الذكرى اللي هي ذكرى عيد المسيرة الخضراء، اللي هو واحد العيد وواحد الذكرى غالية وكبيره عندنا نحن كمغاربه بالخصوص. وجينا اليوم كجمعية، جمعية تامونت وتراث عوادة بعمران، باش نشاركوا في هذه المسيرة ونعبروا على الفرح ديالنا ونعبروا على الوطنية ديالنا وحبنا لملكنا ووطننا الحبيب المغرب من طنجة إلى القويرة. لذلك جينا متحمسين وفرحانين كل الفرح باش نحيوا هذه الذكرى الغالية علينا. وعاش محمد السادس ملك المغرب، والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا لك وتحياتي. من أحد الرائدات داخل كلميم بوابة الصحراء، كتعطيها قيمة أصلا للطفل، كتعطيها والطفلات أيضا. إذا هذه مساعدة للشباب أيضا داخل كلميم، قدمت مجموعة ديال المساعدات، غادي نعطوها حتى الرأي ديالها كيفاش كانت المساعدة ديالها في المسيرة اللي غادي تكون في كلميم بوابة الصحراء. أنا رائدة بالنادي النسوي ديال الشباب والرياضة، كندير شعبة المربيات. هذه السنة الثانية فاش كنشارك في هذا، حيت أصلا عندي السنة الثانية. العام فايت شاركنا وكانت عجباتني المشاركة وأنا فرحانة بزاف، داكشي علاش اختاريت باش نعاود نشارك هذا العام إن شاء الله في المسيرة الخضراء. وانا فرحانة بزاف. واليوم غادي نشاركوا في واحد الملحمة كتجمع مجموعة من التقاليد والثقافات، التقاليد الصحراوية والامازيغيه والشماليه. وشكرا. شكرا لك، تحياتي لك خاصة. إذا حضور ولي جهة كلميم أسمارة على إقليم كلميم بوابة الصحراء وعامل صاحب الجلالة، حضور مجموعة من المسؤولين رؤساء المصالح الاجتماعية، وحضور أيضا وفود من مختلف المناطق. طبعا اليوم في احتفالية خاصة، في فرحة كبيرة، هذه فرحة كبيرة عند ساكنات مدينة كلميم وخاصة. الطفولة المشهد وشاركنا بالتميز.